ماكو دوام اليوم نازل اعتصام. هذا الشعب ما يرتاح الا يصير الاصلاح. هذا الشعب ما يرتاح الا يصير الاصلاح. فوق بحقي لا ما يصير كنا نريد التغيير. فوق بحقي لا ما يصير كنا نريد التغيير. فوق بحقي لا ما يصير كنا نريد التغيير. فوق بحقي لا ما يصير كنا نريد التغيير.